يضرب بالنخاع. هالفصم شيله. علي اوكي. راح يطيح. الله كفو. سلم سويله مثلا سلم. عليكم شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. لك عبيد لك حبيبي. هلا والله. شوف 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 النوار. كفو كفو. هاي نارجيلة القروة الصغيرة وهاي نارجيلة عبد. شو تحب؟ شو تدخن؟ معسل، علش بنعناع، تفاحتين، شو تريد؟ انجليزي، سفين ابيض، ماستر. طبعا شباب ما ادري شنو وضعه. شو اسوي لك نارجيله الاولى؟ اي سوي. شو تدخن؟ نعناع. نعناع، حاضر، هسه شوية وتجي. كفو. قاعد بقهوه مو قاعد بمزرعه، والله ما شنو الوضع على راسه يجي. المهم شباب خليكم ويانا بالفيديو. طبعا انا عازم علاوي القروي وجماعته، وحاليا جاي نجهز بالغراض، فمشاهده ممتعة ولا تنسون ال like، يعني ما راح تخسر شيء، هو like مجرد like. المهم خليكم ويانا بالفيديو، مشاهده ممتعة. وحاليا حرقنا، سلم حرق يعني مو احنا ليش نكذب؟ بارد الدنيا. وشنو وين البرد؟ اوه بنزرق بالنار. يلا ذب. لا لا لا. شبعت الى يتبزز بالضيم. اي طقه اي. راح يتعاركون. كان القروي لك كلها تخاف مني. لا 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 لا. شلون شو تفلش؟ الذهبي بالمصارعه. هلا توقف لك قلبك. ارجع ارجع. اخر شنو هاي جاي عاش عاش عاش. جايب سمك سمك وبعد بصل. بس عاشت ايدك عبد، صار لك اسبوع توكلنا سمك، انتخمنا صار لنا اسبوع ناكل سمك. انا اقول لك رحمه لله ماكو بس سمك، ما اشبع من السمك. دجاج بعد شني تكه معلاق. شوف الولد شوف الولد. هلا هلا شلون سفره. شوف سلوم شوف سلوم الشايل. بس المكان ما اسولف لكم عنه فد شيء. هو من جابنا لهنا؟ محمد عدنان. عمي كفو محمد عدنان معدل. شوفوا الشوايه مالته. هاي الشوايه مالتك من زمن النبي يوسف. والله المكان فد شيء. هذا تك هناك، هاي فراشات هنا جاي قلة تروح السينما. شوف المكان فد شيء فد شيء، راحة نفسية. نتمنى يا ولد انتم ويانا. ها هنا؟ لا هنا. شنو لا هنا؟ هنا راح نشوي؟ خاف نحتاج. لا مو هنا نشوي. ها هنا. يلا علاوي. شلون ما جبتوا الغراض لهنا؟ غير على مود قاعدة حلوة. حلو حلو حلو. مهارات مالته ابو تك وتك. يلا هاي العيون متابعين عبودي. عبد عبد الطاولات وهذا الجو المشتروك ما ادري شو اسمه. اشتراك. اشتراك يلا. هاي العيون. حبيبي. كفو. like سلوم like. يلا هواي يا سلوم. يلا سلوم هواي. اي يلا اي. خلينا نشوف سلوم خلينا نشوف سلوم. يلا سلوم هواي. بهالمكان كان. يلا اي يلا. هو يلعب حركات وين ما كان يلعب. والله. يلا. يا الله قول يا الله. احسن هواي. والله تخبط. شنو هالهوايه يا سلوم؟ لا ابو اهل حسين. والله ما حد مسويها. والله شنو يا مسويها قبل؟ ما مطروقه. اي والله يا مسويها، يا مفكر اسويها. نلعب عربية هواية. يلا خلنا نراويهم هاي لعيونكم العربية هواية، بس هم خلوا هذا المشتراك. هو الاشتراك. اي المشتراك. شوفوا يبا شوفوا. يلا الله. يتملعب هو. هذا تلفونك تعال، هذا هنا، هذا اياه. شوف التلفون مالته. هو انا من طاح التلفون بديت روحي قلت اهم شيء على الكسر ولا على التلفون. الله اكبر. والله بس خلنا عيشه بس لا اخوي بعد واحد. لا لا عيته عيته هسه يقولون هذا فاشل. يلا كيف لا تقولون انا مو فاشل صح؟ يلا راح يعيدها. علي اوكي راح يطيح. الله كفو. سلم سويله مثلا سلم. ليش؟ وهنا عبد راح يشيل كبير هاي السمكة عبد، ايش كم كيلو هاي؟ هاي 3. 3؟ ها صغيرة. لا والله كبيرة، بس هاي شو مخلي فوقها؟ دبس الرمان. تصير حامضة. انت ليش تحشش على محمد؟ محمد شنو؟ لا موديل هذا ما في شيء. موديل، اي موديل، هذا موديل. والخياطين دايرين. موديل ماكو هيك. شوف الشوايه. هلو، شنو هاي الشوايه هاي؟ هاي مال تك وتك هاي. هاي كلها تك وتك. شلون راح تربط السمكة بهاي الشوايه؟ انت بس با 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 الله عليك با. اوقف، لقيتها لك. بس هاي السمكة اوقف، راح اشلع لك هاي السيمه ونخلي هاي السيمه بهاي السيمه، ما لك شغل، انت خذ السمكة وهي هاي السيمه. هاي شوايه تحوير. بس هاي السمكة عجبتني يا اخي، شوف ايش كبرها. والله هاي وين والله تطلعها؟ وهاي او شنو هاي؟ زعطوطه. هاي مال صغار هاي. هاي مال جهال. هاي 3 كيلو، ايش كم كيلو هاي؟ هاي كيلو ونص. كيلو ونص؟ هاي 3 كيلوات. با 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 با. قبل لا تحطها. ايه؟ يلا هاي. يلا حطها. قبل لا تحطها يلا حطها. خلينا نشلع لك سيمة، تعال. تعال. ايه شلع سيمة وسوي هاي. حور ولا تدور. شنو حور ولا شو زين؟ هذا علاو ترى راح تلقون فيديو بقناته همينه، يعني فيديو بقناته وفيديو بقناته. وشنو ولا ايش بيك؟ يا شوي والله عاشت ايدك سلوم. الله يعافيك حبيبي. با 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 باع الشغل زين والله، عاشت ايدك سلوم. سلوم يشوي شوي، الله اكبر، يشوي شوي كارثة. انت شنو يا ابو تكتك؟ يا معود شنو هاي؟ شنو هاي حذاك؟ يا اخوي والله كنت اتوقع بس هي بالسوق. انت ما تعرفون شنو هاي الحبة هاي؟ حبه؟ قياطين دايرين، واحد احمر وواحد اصفر. 2022 هاي موديل 2080 هاي. بس باع علاوي سوي شوفوا. شوفوا شنو هاي؟ والله لعب بيها لعب. شنو علاوي ايش بيك؟ والله ما ادري يا اخوي، مو تدري بيها جاي تجي يمي. عاش عبد جاي هم راح اسوي المربعات؟ ما اسوي المربعات. ايش عندك وين المربعات؟ شلون رحنا يمي انا وداني؟ ايه هم مربعات. سويت العزيمة. عاشت ايدك والله. اعطيني لقمة. لقمة كبيرة. شنو هاي لقمة كبيرة هاي؟ شكريه هاي الرقية. والله فد شيء. غير اختياري. غير عبيداني. بس عاشت. يضرب بالنخاع. ها شنو هاي صاير بيها؟ هاي طبعا من التك تك. اي والله شبيه. والله اي. هي الرقية شوفها وتيجي ما بيها شيء يعني، بس اذا بسيارة لو طسات لو هاي هيك ما ادري شو يصير بيها. تنقلب. بس عاشت ايدك على الاختيار، يعني الرقية فد شيء. شكريه هاي يسمونها. لا بعد عمري دللون. لبن. شنو هذا؟ شوف مسحتها مسح بس هاي بقت. عمي القشار فد شيء عبد. حبيبي والله. قشار عبد. والله. يضرب بالنخاع. هالفصم شيله. وانت بعد قشرت الفصم شيله يا اخي. قالوا لك علي. يما فدوه، يما فدوه لام البيت. شوفوا شلون تسوي الخيار والطرشي. عمي معدل شنو هاي عمي، والله مو زلمة انت. هاي شو تحاجي؟ وخر عني. شوف عبد، شوف عبد شلون يقصقص. باوع بس باوع. لا والله بس الزلمة المعدل هيك يسوي اشياء معدله بعد روح. والله شوف الطرشي شلون مسوي. شوف كض محمد عدنان صورني وانا ما ادري. والله شباب والله انا سلوم يدري بيه ما ادخل نار ايده، بس هم يعني قشمروني وخلوني ادخل. شوفوا شلون بربك دخنت ولا لا؟ دخنت شي؟ شفتوني شباب؟ الف عافية. علاوي ايش قاعد تسوي علاوي؟ وين؟ لا طلعها. ايش بقيت بيها؟ علاوي شنو ايش بقيت بالسمك انت؟ شوفوا راس السمك. شوفوا حلقها. هاي والله تصورها. هاي حلقة الصور. الف عافية حبايب. الله يعافيك عبود اخوي. الله يديمها علينا واللمه الحلوة هاي مكانكم خالي وخلونا اكل. اكل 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 كمل سلم. ايش بيه؟ عبرها خطوة واحدة وعلي. قبل هنا انتهى الفيديو مالتنا. ان شاء الله فيه كمل. انتظرونا بفيديو احلى، ولا تنسون ال like والاشتراك وفعلوا الجرس همينه. يلا bye.